صباح الخير او مساءه على حسب ما انتوا تتفرجوا امتى. دلوقتي لسه طالع من البيت وننزل نتمشى شوية، قلنا اسجل الفيديو ده على اساس اشرح لكم شوية حاجات تانية على روسيا. طيب خلينا نتكلم عن شوية الحاجات اللي الناس اتكلمت عليها قبل كده كتير على روسيا، و يعني مش هنكون اول ناس اتكلمت عليها اكيد، بس احنا نبقى نحط يعني التاتش بتاعنا، التاتش الاكيد بتاعنا، عشان في ناس كتير مثلا بتتكلم عن روسيا من غير ما تكون راحت مثلا، او يقولوا حاجات مثلا عن روسيا ما عرفوهاش مثلا، سمعوها قبل كده. المواضيع دي بتحصل كتير يعني. نبدأ ان شاء الله. بالنسبة لروسيا ناس كتير كانت بتقول مثلا ان الشعب هنا مش فريندلي، مش اللي هو مش كويس، مش في التعامل مع الناس والكلام ده. التعامل مع اجانب مش هيضحكوا في وشك مثلا عشان انت غريب مش صاحب والكلام ده كله. مبدئيا الكلام ده غلط تماما، لان انا هنا عايش في روسيا بقالي سنة، واحنا لو رحنا اتكلمنا مع اي حد هنا في روسيا في الشارع بتاع الناس كلها هتجاوبك. اعتبر الروس عاملين زي المصريين بل لكن عندهم شوية حرية اكتر، اللي هو مثلا في كل حاجة، مثلا اي حاجة الواحد بيعملها مفيش اللي هو الرقابة. الاهل هنا مثلا في اهل متشددين زي بتوع مصر، في ناس كتير زي بتوع مصر هنا، لكن مش كله. يعني مثلا هتلاقي هنا الواحد عايش حياته زي ما هو عايز. الاهل هنا اللي هما بيسيبوا اولادهم شويه، يعني مش زي مصر ما تعملش ما كده. فروسيا كويسه بالنسبه مثلا للناس اللي هي عايشه حياتها كويسه. وبعدين لو واحد عارف الصح من الغلط عمره ما يعمل حاجه غلط. خلينا متفقين على النقطه دي كويس. يعني مثلا لو الواحد عارف كويس هو بيعمل ايه، مثلا عارف الصح ايه والغلط ايه والكلام ده كله، فهو مستحيل يعمل حاجه غلط. هو على حسب ما انت اتعودت. بالنسبه مثلا يقول لك ما تديش حد فلوس في ايده، وما تديش لحد فلوس في ايده والكلام ده. انت هتلاقي هنا الروس على فكره هم اللي بيمد ايديهم ياخدوا الفلوس. مفيش الكلام ده. لكن هو في هنا زي عادات وتقاليد، اللي هو ما تديش حد فلوس في ايده بالليل. لكن هو مش بيمشوا على الكلام ده. هو زي كده عندنا امنا غولة والكلام ده. يقول لك لو اخدت مثلا من واحد فلوس، اديت لحد فلوس في ايده وبتاع، وقطيت اخدت حاجه من على الارض بالليل، هيسيبك نحس كويس. فهو الموضوع كده يعني، عادات وتقاليد. في عندهم هنا عادات وتقاليد كتير جدا، زي عندنا في مصر مثلا امنا غولة وابو رجل مسلوخه والكلام ده كله. مثلا بالنسبه للمعيشه بالنسبه هنا ومصر مختلفه في حاجات كتيره جدا. اللي هو مثلا الحياه الليليه هنا يعتبر مفيش حياه ليليه، ويعتبر في 3/4 دول العالم اللي هي الدول الاجنبيه، بعيدا عن امريكا اكيد. يعني في شويه دول كده اجنبيه ممكن نستثنيها من الموضوع ده، لكن ما يبقاش فيها مثلا حياه ليليه. الساعه مثلا هنا الساعه 10 تلاقي كله نام حرفيا يعني. وما فيش بقى يشتغل غير البارس والنايت كلابس والكلام ده كله. ف حاجات يعني اللي هي ما تخصناش يعني. و مثلا بالنسبة المعيشة هنا بالنسبة لروسيا كمصاريف والكلام ده، ممكن اعمل لكم فيديو كامل بالنسبة للمصاريف. يعني انت تحتاج كام في الشهر مثلا، الكلام ده كله. لكن مش غالية، مش هي مثلا تحتاج لك 10,000 جنيه في الشهر. مثلا انت لو عايش في ألمانيا ممكن نقول غالية، ممكن تحتاج مثلا 5,000 جنيه في مصر في الشهر. بس بالنسبة مثلا للرواتب هناك والكلام ده، هو الموضوع كويس. يعني هو برضو في روسيا هنا الرواتب كويسة محترمة جدا. مثلا أقل راتب بيوصل له
15,000 روبل، وبيبقى بعدد الساعات، مش يا اما عدد الساعات يا اما الانتاجيه بتاعتك. مثلا بالنسبه لعدد الساعات ممكن نقول مثلا اللي هو هيقول لك راتب معين، انت بتقبض مثلا 100 روبل في الساعه، الروبل طالع ونازل. يعني مثلا ممكن يبقى الجنيه المصري 3.5 روبل يوصل 5 روبل كده، على حسب يعني الاحوال والكلام ده. فانا ممكن نقول يعني اقل خالص راتب ممكن تاخده 50 روبل في الساعه. لكن الناس اللي مثلا بتفكر في الشغل والكلام ده، مثلا انت مسافر دولة عشان تشتغل فيها، حضرتك لازم تعرف الاول لغة الدولة دي قبل ما تفكر تروحها، وتعرف تتكلم على الاقل خالص، تعرف تتكلم، تعرف تتعامل. مثلا مش هروح بريطانيا ولا اروح امريكا وانا ما اعرفش اتكلم اصلا انجليش. هو نفس الموضوع هنا، وانت لما معتمد على الانجليش بتاعك، الروس ما بيفقهوش شيئا عن الانجليش، بيفكروا كده زي معظم المصريين. يعني مثلا هتعلم انجليش دي وبتاع، وانا عايش في مصر، اشتغل في مصر، اموت في مصر، الكلام ده كله. لكن مثلا هو نفس الفكره هنا، عايز مثلا يتكلم، عايز تشتغل، عايز تعمل اي حاجه، عايز تكون صداقات، من غير روسي مش هتعرف تعمل اي حاجه. على فكره الشعب الروسي بيحب جدا الاجانب، مفيش حاجه اسمها عنصريه هنا خالص. يعني عنصريتي انا ساعه ما جيت مثلا قبل ما اجي روسيا كنت سمعت شويه فيديوز عن روسيا، و روسيا فيها عنصريه، روسيا كده. لكن روسيا ما فيهاش اي عنصريه خالص، دي حقيقه اللي انا شايفه صراحه. يعني انت لو اجنبي هو بيجي يكلمك بنفس الروسي هنا، وفي منهم الكويس، في منهم الوحش، في منهم اللي هتلاقيه بيسكر مثلا كل يوم، الكلام ده كله كلنا عارفينه. بالنسبة مثلا للحياة هنا، الحياة كويسة، طراز أوروبي، يعني كل حاجة كويسة هنا. لكن للي عارف هو عايش ازاي. انا مش بقول مثلا الناس وحشة الناس حلوة، الناس على حسب ما هي اتعودت في حياتها. يعني مثلا انت اتعودت على ايه؟ اتعودت تعمل حاجة كويسة في حياتك، اتعودتش الكلام ده كله، دي حاجات انت مالكش كنترول عليها اصلا. فالدنيا هنا يعتبر كويسة. الامن هنا، روسيا امان، متقلقش من اي حاجة. الناس اللي بيفكر في روسيا الكلام ده، احنا هنا مثلا عايشين مفيش اي حد بيضايقك. بيخافوا من البوليس زي ما المصريين بالظبط بيخافوا من البوليس. لو انت بتعمل حاجة مثلا او قلقان من حاجة وشفت بوليس، هتخلع، هتروح للبوليس تاني مثلا، هتروح مثلا مشاهد تاني. وبالنسبة اللي هو الحرية هنا، شوف هنا مثلا انا لو بصور فيديو في مصر هتلاقي 3-4 كده شباب داخلين في الكاميرا وبتاع. هنا مفيش الكلام ده كله، هنا كل واحد في حاله، تعمل اي حاجة كل واحد في حاله. لكن روسيا مش شبه امريكا مثلا، هنا في حرية شخصية، لكن الحرية هنا بحدود. يعني كل حاجة حرفيا هنا لها حدود، يعني مش 100% حرية شخصية، لكن برضو مش 100% اللي هو يمسكك مثلا ويقول لك ما تعملش وما تسويش. هو ملوش دعوة بيك، لكن مثلا لو بتعمل حاجة وحشة في الشارع بتاع، الناس هتبصلك بصة وحشة أوي. يعني بصة كده تحس ان انت، تحس ابوك بيزعق لك كده. ان شاء الله خير. وزي ما قلت كده هنزل ان شاء الله كل يوم 2 فيديو لحد ما الاقي المحتوى. بعد ما الاقي الناس ان شاء الله هعمل محتوى هادف، مثلا ممكن تبقى بلوجر، ممكن ابقى بلوجر، ممكن تبقى حاجة تانية، على حسب بقى من الناس هي حابة ايه والكلام ده كله. هشوف اللي الناس حابة، وان شاء الله نعمل اللي هم عايزين. يلا سلام.